Regardez, maintenant la denture sera taillée de l'intérieur. يعني ماشي غادي نجيو دابا من l'extérieur نديرو l'usinage des dents. لا. يعني la roue était creuse, يعني خاوية من الوسط. Donc on va faire l'usinage des dentures de l'intérieur. يعني غادي نمشيو من هنا ونطلعو. فوالا مثلا لا بيس بروت هادي راه كانت عامرة. هاد البلاصة ديال لي دون راه كانوا عامرين. Donc on a réalisé ce profil. يعني درنا فوالا لا denture. ياك يعني كنبداو من هنا وتنمشيو ديما حنا كنمشيو فيغ لو فون. هذا شنو هو اللي غادي يكون هنا شنو هو لو فون ou bien le pied. Le pied ou bien le fond. Le fond de la denture. Ou bien sûr دائما كنبداو من le sommet. دابا هذا غيكون هو le sommet ou bien la tête. La tête de la denture. يعني غيتقلب لان ديما كنمشيو ممكن نديرو انالوجي مع فيلتاج طاروداج. يعني الطاروداج يعني كنبداو دو لانتيريور تمشيو ديما تمشيو فيغ لو فون. هذا اللي كاين هنايا العمق لو فون دو لا دونتور ou bien le pied de la denture. Voilà, donc هنا lorsque la roue dentée est taillée de l'intérieur, la roue dentée c'est une roue dentée bien sûr à denture droite qui est parallèle à l'axe intérieur ou bien تسميوها couronne. Voilà, couronne c'est une roue dentée taillée de l'intérieur. Donc فاش كنجيو دابا la représentation ديما حنا خصنا نعرفوا كيفاش représenter en dessin normalisé ou bien sûr en schéma cinématique. كنشوف هاد لا دون هادي les dents دائما on les représente par 3 cercles. يعني غادي نجي نرسم 3 ديال لي سيركل. ها هي السيركل الاولى السيركل الثانيه بيان سور اون تريميكس فان والسيركل الثالثه اللي هي لو سيركل دو بيي. هاد فوالا ابري عندنا هاد لو سيركل ديال لا سيرفاس لاتيرال. هاي voilà la denture هي هادي يعني délimitée par ces deux cercles. يعني هادي cercle de pied وهنا cercle de tête. Cercle de tête وهادي qui se trouve toujours à peu près au milieu c'est le cercle primitif. Donc علاش هادي cercle de tête لأن passe par les sommets. هاد لو cercle اللي كاينه هنا لداخل دابا راه هي la tête passant par les sommets. Donc c'est un cercle de tête يعني غنسميوها CA. وهاد le cercle qui passant par les fonds ou bien les pieds des dentures يعني غنسميوها cercle de pied هادي CF. Bien sûr اللي كاين الوسط دائما c'est le cercle primitif. Cercle primitif. D'accord. إلا درنا دابا la coupe bien sûr غنمشي لا دون هي الاولى لا دونتور هي الاولى. دونك هاد لو سيركل دو بي تعطينا ان تري كوم سا اي لو سيركل دو تيت هي تعطينا ان تري كوم سا. فوالا وهنا ترافيرسي يعني ريكتونغل ترافيرسي بار تريميكس فان اللي هو لا دونتور. دابا فوالا لاكس دو ريفوليسيون du cylindre, la symétrie par rapport à l'axe. دابا شنو يوقع فوق هاد لو سيركل دو بي شنو عندنا هي سيركل دو بي باسون بار لي بي يعني عندنا لا ماتيير. هي لا ماتيير كي سوغا اشوري بيان سور هاد لو سيركل ديال لا سيرفاس لاتيرال كتعطينا هنايا ان تري. هاد لا زون سوغا اشوري فوق منا لا ماتيير زون اشوري مزيان. فوالا
دونك باش نفهمو مزيان الديسان اون فوا تلقاو دابا ريكتونغل ترافيرسي بار تريميكس فان تنقول بان هادي شناهي سي اون دون. هادشي دابا قاعده. دونك هادي شناهي سي اون دون rectangle traversé par trimix fin. D'abord, je suis toujours au-dessus de l'axe, أنا الفوق فوق l'axe de révolution. ولا مثلا à droite de l'axe de révolution دورت ب90 درجة. إلا لقيت s'il vous plaît rectangle traversé par trimix fin فوق منه لا ماتيير، يعني لا ماتيير كاينة الفوق، تنقول بأن هذه راه c'est une redondée intérieure ou bien redondée intérieure ولا une couronne ياك. يعني الا كنت لتحت بيان سور سي لانفيرس، يعني كنلقى ريكتونغل ترافيرسي با تريميكس فان وتحت منه كاينه لا ماتيير، ماشي بحال لا غودونتي اكستيريور لا ماتيير كنلقاها هنا. فوالا دي سي اون غودونتي انتيريور يعني رياليزي دو لانتيريور. كيف قلنا قبيله بو لا دونتي اكستيريور هاد لو سيركل دو بيي souvent enlevé c'est-à-dire يعني في الديسان نورماليزي ما كنلقاوش souvent ما كنلقاوش لو سيركل دو بيي c'est-à-dire تلقاو لو سيركل دو تيت هي الاولى كنبداو بها، تابعها سيركل بريميتيف اللي هي اونطري ميكس فان، وفوق هاد لو سيركل سي لو سيركل ديال لا سيرفاس لاترال دو لا رو، ماشي سيركل دو بيي. سيركل دو بيي راه كاينه تقريبا هنا يعني سيميتريك تقريبا بارابور السيركل بريميتيف مع سيركل دو تيت. داكوغ دونك هاد لو سيركل اللي لقاونا هنا راه هي السيركل ديال لا سيرفاس لاترال. لان سيركل دو بي جينيرالمون اونلوفي ني با ريبريزونتي. سي كلير. فوالا نمشيو دابا لو شيما سينيماتيك. فوالا كيف شفنا قبيله هاد لا دون دائما كنمثلو دون لي دو في بيان سور. نشوف في لا دون دائما كنجيو تنمثلو هنا لا دون بار ان تيري ياك. بيان سور لو سيلندر ترسم بار ان تري كوم سا. باردون ماشي هادي هنا كاين لو فيد دونك هادي ماشي كوريكت. دونك عندنا لا دون toujours représenté par une denture وهنا كاين لو فيد يا غيان لا ماتيير كاينه فوق من لا دونتور، يعني هنا فين غادي نلقى لا ماتيير. عاوتاني غندير لا سيميتري هنا لا دونتور ou bien لا دون وتحت منها لا ماتيير بيان سور تربط بين هادو باش نكمل لا ريبريزونطاسيون دو سيلندر. دونك هادي هي لا ريبريزونطاسيون ديال لا غو دونتي ا دونتور دروات اون شيما سينيماتيك. انا نحاول نرسمها هنا بوحديتها. دونك تلقاو اون دون وفوق منها لا ماتيير. دونك هنا لاكس دو لا غو بيان سور غندير لا سيميتري دون تحت منها لا ماتيير بيان سور تربط بين هادو جوج ادروات ولا اغوش. دونك الا شفنا من لا غوش ولا من لا دروات كيفاش كترسم لا غو دونتي اون شيما سينيماتيك دون لا بروجيكسيون سيركولير بيان سور بار ان سيركل. ياك ناخذ مثلا هادي هاد الديامتر هذا وتندور ان سيركل. فوالا هادي هي لا ريبريزونطاسيون دو لا غو دونتي ا دونتور انتيريور اون شيما سينيماتيك. هذا هو لو رايون بريميتيف ou bien لو ديامتر. دابا هنا لو ديامتر ديامتر بريميتيف اللي هو هذا. Merci.